عسلامة، مرحبا بكم على قناتي أغي غورمون فايساناش. نحويلكم إن شاء الله تكونوا بألف خير يا ربي. لي بريباراسيون متاع العيد ابدا إن شاء الله، كل عام وانتم حيين بألف خير. نبداوه بغوسيت بنينة برشا اللي هي الغريبة البورجواز. برشا طلبوها دونك تدلوا على الراس والعين. فيها 3 طبقات، واحدة نوازيت، واحدة حمص، والأخرى بيستاش، بنة على بنة. كان أول مرة تتفرجوا في قناتي أكتيف الجرس باش يوصلكم جديدي، وبيان سور نستنى على قد البنة، على قد التشجيع باللايك والبارتاج والكومنتير الهوني، وعلى الانستغرام زيدا شيوات دو سنة. باش نبداو أول حاجة بالمقادير متاع كل طبقة ونتعداو للتحضير. المقادير اول حاجه باش نستحقوها هي الحمص. دونك انا هوني عندي رطية حمص. الرطل نتاعي باش نستحق لي كونتيتي نتاع الحمصيه اللي باش نخدموها تما مع بعضنا، باش ناخذ منهم شطرهم هكا هاو باش نخدم بيه الغريبه البرجوازيه. الشطر الاخر باش نخدمو حمصيه كلاسيك مي طونك افير نخلط الكل مع بعضه من الاول. باهي دونك نجمو لي كونتيتي هذوما تخدموا بهم سواء حمصيه كلاسيك سواء تخدموا بهم غريبه الحمص البرجوازيه، اي حاجه تحبوها نتوما اباز دو حمص سا باس ليهم الكل. دونك هذه دونك 500 غرام حمص. الحمص نتاعنا خذيت انا الحمص هذايا تاع رندا داكور. جماعه اليترونجي اللي ما عندهمش دونك الحمص هذايا المقلي، اغلبيه يلقاو حمص ني، تحطوه في الفور، تعرجوه، تقصوا عليه، تقلبوه مليح، يولي مقلي ومطعمو باهي وتنحى منه كالمطعم نتاع الحمص الني داكور. دونك هذه 500 باش نغربلوها معاها. مش باش ناخذ النشا هو يخليها ما تشققش برشا وتجيب لينا راهو. الهوني عندي على 500 الحمص باش ناخذ 50 غرام نشا، دونك 50 غرام دو مايزينا et 500 غرام دو فارين دو بول شيش. avec tout ça باش نحط du sucre glace. هوني سكر glace نتاعي جي بري 200 غرام دو sucre glace، 200 غرام سكر محاور. باش ناخذ معاهم فارينة. الفارينة دونك هوني على رطي الحمص ديما القاعدة تقول 150 غرام فارينة، 150 غرام دو فارين بلانش. هذيا في المكونات اللي هما شايحين. في الحاجات اللي توا مبلولينش باش نستحقوا زيت نباتي، وباش نستحقوا معاه بور نوازيت. البور نوازيت نتاعي وزيت النباتي دونك هون لازم يكون كونتيتي 250 غرام او توتال entre le beurre noisette et entre l'huile végétale. 250 غرام بين زبده وبين زيت. تنجموا تحطوا اكثر زبده كيف انا باش نعمل اليوم، واقل زيت كيما تحبوا. تنجموا تعملوا شطر زبده وشطر زيت، هذه حاجه ترجع لكم. ليسونسيال انه الزبده نتاعي يكون ان بور نوازيت. علاش؟ ديما في الحلو نتاعنا العربي نحطوا البور نوازيت باش يصبر الحلو مليح. في الغرايبه كي تحطوا البور نوازيت راهي في الفور ما ترشقش، ما تبداش كي تنفخ وتبدا كبيره برشا. تقعد التاي نتاعها كيما تدخلوها كيما تخرجوها، كي يقعد فيها الحليب نتاعها بيان سور سا اد با وتتنفخ وما تبداش مزيانه. دونك البور نتاعكم انا ما غمقتوش برشا، خليته اونتر دوري والبور فريمون نوازيت. فما دون دوتر روسيت نحبوه يبدا غامق شويه كيما الفينانسي باش يعطي دونك اكثر الجو نتاعو يكون بلو برونونسي. والبنه بيان سور نتاع البور نوازيت وحدها دونك بور طايب. نحينا الحليب نتاعو يتنحى وحده، راكي تخليوه يغلي. كيفاش نحضروه البور نوازيت؟ تحطوا انا حطيت اون بلاك تاع 250 غرام زبده، خيطها على نار هاديه حتى لين كشكشت وحدها وتنحى الماء نتاعها الكل والحليب وكل شربت وحدها ما مسيت منها حتى شيء، ما نحيت حتى شيء. تخليوها سبايطه كيما نقولوا شويه شويه على كالغاز، تمشي على روحك الحليب وتقعد جوست الزبده. دونك هذيا البيور اللي حاجتنا بها. به كيزي غريبه برجوازيه دي نورمالمون تبقى بالحمص، تبقى بالبيستاش، وتبقى بالنوازيت داكور. دونك هذيا البرجوازيه بيان سور. دونك الهوني تنجموا تخدموا بيستاش وحمص، تنجموا تخدموا نوازيت وحمص كيما تحبوا نتوما. تنجموا تحطوا كيما انا اليوم الثلاثه تعملوا طبقه بيستاش وحمص ومن بعدها نوازيت والا لانفيرس داكور. ليسونسيال هوني كل طبقه كم انا باش نستعمل 250 حمص هكا ها، دونك باش نخدم نص الكونتيتي هذوما في البرجوازيه والنص الاخر باش نخدم به الحمصيه الكلاسيك. كم هوني 250 حمص الغوزات نتاعنا، هوني لازم يكون عندنا 270 نوازيت دونك اونتر سامحوني البيستاش وبين اللوز. هوني عندي 200 غرام بيستاش داكور، دونك اللي هي
شو اسمه الفستق. البيستاش نتاعي ما عملت له حتى شيء، لا دخلته للفور لا حمصته لا حمرته لا عملته حتى شيء، ريحته يكون هكا مرحي باهي. معاه الهوني دونك لوز ابيض. اللوز ابيض خي 70 غرام لوز ابيض كيف اللوز نتاعي، لا حمرته ولا حتى شيء، دونك 70 غرام لوز ابيض. والهوني عندي زوز مغارف كبار سكر محاور. من الجماعه اللي يحبوا يعملوا لايت نجموا ما تحطوش سكر جمله واحده، السكر هكا محطوط في الحمصيه بور اكيليبري. سينون بيان سور دونك اللي يحب ينقص الماكسيموم يا با سوسي. ليسونسيال زوز مغارف كبار سكر محاور، 2 كويرا سوب نتاع سكر غلاس. الهوني 200 غرام دو بيستاش بودر نتاع بيستاش، و 70 غرام الهوني بودر دامونت. داكور دونك هذيا شنو نستحقوا للبات نتاعنا اللي اباز دو بيستاش. الهوني باش نخلطها بالزيت. تنجموا هما لا روسيت شنو تقول، تنجموا تخلطوها بشحور خفيف برشا، دونك ما تستحقوش تحطوا السكر غلاس. داكور تنجموا تخلطوها، ثم اللي خلطوها باصفر العظم وبالسكر غلاس. ثم كيف اللي خلطوها بالزيت. دونك شويكم بالزيت انا اليوم زيت شو باش نحط نورمالمون اللي خلط الهون باش نزيدو الكل دان كو، باش نزيد عيني ميزاني. ليسونسيال ما تكونش يابسه وما تكونش طريه برشا. توجور حتى كان تحطوا لها شحور خفيف ما لازمش تكون يابسه، راهو اتونسيون خاطر سينو باش يبسلكم من بعد في الفور. دوزيام شوز لهنا باش نفس المقادير اللي استعملناهم للبيستاش باش نستعملوهم للكوش اللي بالنوازيت. دونك اسافوار هوني سحقيت كيف النوازيت نتاعي. هوني النوازيت نتاعي جلي توريفيي كونتريرمون للبيستاش، حطيتها في الفور تحمرت. زدتها لهوني البودر نتاع لامون. دونك عندي 200 غرام نوازيت، دونك 200 غرام دو نوازيت توريفيي مولو. دونك لهوني بودر نتاع نوازيت 200 غرام بفريوه مرحيه، والبفريوه في الشرق يقولوا لها بندق. داكور بندق طيحته في الفور وحمرتها ورحيتها. معاهم الهوني 70 غرام لوز ابيض كيف ما عملت له حتى شيء، ما دخلتوش للفور، ريحته اموره باهيه. تحبوا تحطوا لوز احمر في بلاصه اللوز ابيض، كان ما عندكمش لوز ابيض في الدار سي بوسيبل اوسي. الهوني عندي 200 زوز مغارف كالعاده كبار سكر محاور، دونك حطيتهم هكا انا ديجا حضرت كل شيء. وباش كالعاده باش نستحقوا زيت نباتي باش نخلطوا به ابوبري 45 غرام الهوني على 270 فيكيا او توتال. داكور اللي ما عندوش بيان سور لوز ابيض يحط لوز احمر، اللي ما عندوش نوازيت دونك ينجم يستعمل البيستاش. تنجموا تعملوها كلها لوز ابيض ولوز احمر زاده كيف تجي ياسر بنينه ما نخسروش رواحنا. ثم حاجه اخرى كي الغريبه نتاعنا، دونك ديما نحنا مشكلتنا مع غريبه الحمص تبدا تتلصق في السنين والصغار اللي عايش ما يحبوهاش. دونك في الحمصيه باش نحطوا العصره عصيره قارص هذيك ميدين سفاكس استيوس فخصيه. دونك ديما باهيه تضحك في الفم معناه. انا باش نحطها في الغريبه السويبع الحمصيه. دونك نقولوا نحنا هذيك باش نحي دونك الكوتي اللي يلصق في السنين وكله اللي ديزاغريابل ان تي بو. سينون اللي ما يحبش يحط بيان سور هذه حاجه اختياريه. اول حاجه باش نبداوها هي الطبقه نتاع الحمصيه. و بور كومونسي باش نغربلو اول حاجه الحمص لي زانغريديون شايحين مع بعضهم سوف السكر غلاس. دونك اول حاجه باش نخدموها هي السكر غلاس مع البور نتاعنا. واتونسيون لازم البور نتاعنا يكون بارد، دونك نطيبوه نخليوه يبرد ومن بعد باش نخلطوه هو والزيت نتاعو مع السكر غلاس. رد بالكم البور نتاعكم تخدموه سخون، هذه قاعده باهيه. ومن بعد باش نغربلو تو سكي حمص ونشا وفارينه و on va intégrer الكل مع بعض. يلا نبداو تو سويت. هاي اول حاجه بسم الله باش نبدا الزبده نتاعي نخلطها مع السكر. باش نحل السكر في الزبده، ما زدتش الزيت تو سويت. دونك تولي كيما كريم معناها هكا. ميلونج نتاعنا نحطوها مليح. فوالا يبدا هكا بيان كريم. وقتها باش نزيد شطر الزيت وشطر الاخر كان استحقيناه تا نزيدوه من بعد. ça dépend اسكو يشرب الحمص نتاعي الفارينه ما نعرفش. دونك ديما عينكم ميزانكم. تفاصون ديما الزيت والزبده اللي خلط. داكور
ماذا بكم سويي فيجيلون. دونك انا خليت شويه زيت نتاعي، دونك نص الكونتيتي زدتها والنص الاخرى باش نعس بها كان ناقصه نزيدها. فوالا ضبطني الكونسيستونس هذه امورها باهيه. تو باش نتعداو دوزيام ايتاب. الزيت نتاعي نخليه دو كوتي وباش نغربل المقادير الكلهم الشايحين اسافواغ. دونك باش نبدا هنا الحمص. بسم الله. دونك نجمو نفس الغوسيت تخدموا بها برشا حاجات. نجمو تخدموا بها الغرايبه البرجوازيه، نجمو تخدموا بها الحمصيه الكلاسيك. كل واحد وشنو يحب. اللي ما عندوش فيكيا غاليه شويه بارفوا يا سيدي مش مشكله نخدمها حمصيه كلاسيك. نجمو نحشيوها بالحمص والشوكولا. دونك دايوغ كان تحبوا نخدموا بالشوكولاته كمسا واحده بالفيكيا واحده بليش. اش معناها الحمص نتاعكم نفس الغوسيت هذيا هي بيدها، تخليو منه شويه وتاخذوا شويه حمص وتزيدوها شويه كاكاو. والكاكاو يخليها رد بالكم يزيدها يردها يبسها معناها. دونك تحلوها بشويه زيت داكور باش يبدا الجو باهي وباش تبدا الكونسيستونس كيما الكونسيستونس نتاع الحمصيه نتاعنا. دونك نفسهم الكل البات كل كي بعضهم. موي سي امبورطون واحد يغربل. توا كيف دونك عندي دخلنا فيها الهواء. ديما اي حاجه الفارينه الجاتو الحلو ديما غربلوا دخلوا فيهم الهواء ويكونوا بلوز الايغي والريزولتا ديما يكون خير داكور. دونك فوالا اللي ما عندوش فيكيا ينجم يعملها بالكاكاو وتبدا محشيه بالشوكولاته. والصغيرات يعملوا عليها كيف خاطر ديما هما الغرابه تظهر لهم هكا في الحلو ديما مش دوموندي برشا كيما بقيه الحلو الاخر ولا كيما الشوكولاته ولا حاجه. ديما الصغيرات يحبوا حاجات بنين هكا ومزيانين. دونك نحنا بسم الله نحاولوا اون اتير لوغ اتونسيون ونودوهم فوالا نفرحوا الكبار ونفرحوا الصغار داكور. دونك هذه بارابور لحكايه الفيكيا. نحاول نجاوب على لي كيستيون الكل نقرا فيهم على الانستغرام شيوات دو سناء وعلى الجروب فوتر ريغورمون باي سناء فيسبوك. دونك فوالا هذه دونك لي زانغريديون تاعي الكل خلطتهم مع بعضهم. توا باش نزيدهم الكريمو نتاعنا. دونك الكريمو نتاعنا هاو جو في راجوتي تو سويت ونعجنوها الكل ونشوفوا عينا ميزادنا نستحقوا زيت ولا ما نستحقوش. allez hop c'est parti. بسم الله. دونك هذه باش نزيدوها باش نبدا نخلطها وعيني ميزاني باش نخليوها ترتاح. عمركم ما تخدموا الغرايبه ديريكتومون، ديما تخدموها وتخليوها ترتاح كو سوا درا ولا حمص راهو. دونك تخلطوها مينيموم ترتاح نص ساعه مينيموم. دونك هذايا اوزرولها مازالت ما تتخلطش مليح. دونك باش نزيدها الزيت. نجمو نستحقوا اكثر زيت ديما اللي لما الزيت باش نزيدوها الزيت كي نورمال تحسوها حسيتو بين يديكم تبدا طريه باهيه وقتها راهو سي بون. تو هكا مازالت. دونك زيت باش نزيدو زيت نباتي في الحمصيه. راهو في الدرعيه تنجمو بيان سور تخدموا زيت زيتونه. في المقروض الدرع نقولو نحنا في صفاقس اللي هو غرايبه نتاع الدرع تنجمو تزيدوا زيت زيتونه. اما الحمصيه تتخدم ديما بالزيت النباتي خير من زيت الزيتونه. مطعم الحمص ما نحبوش يتغطى بمطعم الزيت. فوالا هوني دونك كملت خدمتها مليح بالزيت. شوفوا الكونسيستونس نتاعها تكون هكايا باهيه داكور. هذه البرجوازيه داكور. دونك هكايا الكونسيستونس نتاعها الي امبيكابل معناها كي تصبطوها هكايا الي تري بيان. طب باش تزيد ترتاح. هذه ما رحيناهاش خدمتها جوست باليدين. يلا نتعدي الطبقه الثانيه اللي هي طبقه البيستاش. وشكون ما يحبش البيستاش بنه على بنه. خلطوا كالعاده المقادير الكل: اللوز الابيض، البيستاش، السكر جلاس. انا باش نبسطهم هوني بالزيت. في روسيت سابقه عملتها في الجروب ديجا وعملتها لايف عمناول. خدمتها بشحور الخفيف. راهو فوزافي لو شوا تخدموها بشحور خفيف رد بكم ثقلوا الشحور نتاعكم سينو يبس كي تدخلوا للفور، والا بالزيت تبسوها، والا باصفر العظم وزيدوا شويه في السكر. انا لهوني كم باش نعمل طبقه البيستاش من فوق بالكل باش نخدمها بالزيت باش تقعد ديما طريه. نجمو كان البيستاش في الوسط بين طبقتين الحمص تخدموها هكا كيف بشحور الخفيف بنه على بنه. يلا نخلطوا كل شيء نبسوا بالزيت. الزيت اللي لم
لازمهاش تكون شايحه، ما لازمهاش تكون طريه برشا، وساشون كو البيستاش ما يخرجش الزيت نتاعو كيما البفريوه. فوالا نكملو نخلطوها حتى نتحصلوا دونك على اون بات دو بيستاش. دونك هذه باش نخليوها ترتاح، نغطيوها اونتر طون وباش نخدموا البات نتاع النوازيت. يلا بينا. بات النوازيت نفس العمليه، باش نخلطوا اول حاجه لي زانغريديون شايحين بعضهم، اسافوار البودر داموند والبودر نتاع النوازيت والسكر غلاس، وباش نضيفوا لهم الزيت. دونك نفس لوبيراسيون اللي خدمناها مع البيستاش باش نعاودوها مع البفريوه. اتونسيون البفريوه تقر زيتها، دونك كي نعجنو ديما نردو بالنا. نكومونسي بار 45 غرام ونمشيو بسم الله ونزيدو فوالا حتى نتحصلوا على بات القوام نتاعها هكايا. رانا اوني بون. تو باش نتعداو لعمليه المونتاج. لي دو بات نتاعنا حاضرين، بات البيستاش وبات البفريوه. البات نتاعي نتاع الحمص ارتاحت، دونك هيا ارتاحت بالباهي زادا كيف غطيناها. باش نقسمها على زوز خاطر قلنا باش ناخذ نص الكونتيتي هكاها مش الكونتيتي كامله. وباش نستحقوا هوني الوغ في تونس ثم الطبق اسمه المقياس هاو يبدا لوح. انا ما عنديش خاطر مانيش في تونس، دونك باش نستحق المول هذايا. دونك باش ناخذوا مربع. علاش؟ باش الحرف نتاعو ما نخسروش. اللي ما عندوش مول مربع نجموا نستعملوا حكه نتاع شميه باغ اكزومبل. الختام تاع حكه الشميه تقيسوا بيه، دونك تحطوا في وسطو البابي نتاعكم سيلوفان وتطرحوا فيه الطبقه الاولانيه تخرجوها، تطرحوا فيه الطبقه الثانيه كالعاده تحطوها فوق الاخرى اي انسي سويت. دونك هاكا استيوس باهيه. اللي ما عندوش المقياس هذيك طبق شريوه في تونس، هو يبدا لوح مزيان. تنجموا تستعملوه في الغريبه، تنجموا تستعملوه في البجاويه، يصلح معناها بالباهي. نستعملوه في البقلاوه نتاع البيز كيف انا ما عنديش، دونك دوكو باش نتصرف افيك لي مويان بور باش نستعمل المول هذايا، ساشون كو هذايا مولا مانكي. دونك نجم نخرج فاسيلمون البات نتاعي من بعد. باهي جوست حاجه بركه لازم نفس لي لا اوتور نتاع الحمص قد الفاكهه باش تبدا طبقات يكونوا قد بعضهم، مش واحده اكبر من الاخرى. هذيك علاش بختار حكه الشميه تنجموا تقيسوا نفس ليبيسور كلكم نفس ليبيسور في كل طبقه. باش نبدا اول حاجه بالحمص نتاعي. دونك لهوني انا خديت شطر الكونتيتي باش نحاول نفرقها لهنا في الطبق. نقول القايل كنا نجمو نعملوها بالقلقال نحلوها نطرحو هكا، اما غيان نو غارونتي انه نفس ليبيسور في الثلاثه. داكوغ الكعبه لازمها تكون عاليه شويه راهو. فوالا هذه توا باش نحطوها دو كوتي. هاك نجمو نخرجوها من الطبق. انا الطبق نتاعي يخرج وحدو وهي لافونتاج، نجم نخرجها فاسيلمون ونحطها دو كوتي. نقولكم من بعد شنو باش نعملو بيها. باش نستعملو لومبورت بياس. اللي ما عندوش امبورت بياس يخلي في الطبق. داكوغ نعطيكم استيوس اخرى. دونك هذايا هكاكا دو كوتي ريتو ليبيسور نتاعها باش نخليها دو كوتي. اللي ما عندوش طبق هذايا واللي ما عندوش مقياس واللي يحب يستعمل حكه الشميه يعمل كل وحده يحط في حكه الشميه. دونك هذايا من بعد نفسها هي بيدها ويحطها فوق الاخرى من بعد يقص بالسكينه معناها كل. انا باش نستعمل امبورت بياس. دايوغ ما عنديش لي امبورت بياس الصغار اللي في تونس نجموا تلقاوهم، عندي واحد كبير. توريكم زي كيف باش نجموا نتحايلوا ونستعملوه. دونك ما نحيروش كسوا في تونس كسوا برا، نجموا نخدموا احسن حمصيه ولا غريبه حمص لهوني برجوازيه. اون فا لا ميم شوز. دونك كالعاده باش نخرجوا نحطوا البابي سيلوفان في الطبق نتاعنا وباش نخدموا توا طبقات الفاكهه. نبدا بالبفريوه. دونك باش نحطها كالعاده في الطبق نتاعي. هوني نجموا نستعملوا كيس باغ اكزومبل باش تنزلوا بيه. لازم الفاكهه بالحق تكون مطروحه بالباهي باش القصه من بعد نتاعها تكون باهيه. راهو بالكيس هاب هكا فوالا كالعاده. شو قعدنا؟ دونك عندنا ديجا الحمص الى لا البفريوه، قاعده لنا طبقه الاخرانيه اللي هي طبقه البيستاش. والعمليه كالعاده متواصله. تك في الطبق نطرحوه كيما البفريوه، ساشون كو راهو البيستاش يزين
مي في المطعم البفريوه ابن. داكوغ دونك اللي ما عندوش بيستاش خدمها بالبفريوه تجيك ياسر بنينه. البفريوه والحمص لو ديو دو شوك. هاي المونتاج توا باش نحط اول طبقه هي طبقه النوازيت. باش نحطها نرجعها هوني في الطبايق نتاعي. داكوغ باش نحط عليها طبقه الحمص. دونك هذه كبسها بالباهي هكايا. تنقولكم علاش في القصه من بعد. سي تري سامبل اي سي بلو فاسيل بيان سور. دونك اللي حاب يخدم بالامبورط بيس ويعمل ضربه هوني وضربه هوني وضربه هوني بيان سور فوزي في ليبر. بعدها باش نحط طبقه الحمص. دونك باش نقلبها انا هكايا فوالا هكايا بالباهي. دونك الطبقه هذه توا باش نلصقوا عليها اخر طبقه اللي هي طبقه البيستاش. نفس العمليه باش نخدموها توا. هوب من ناحيه هذه وجهها. دونك لازم يكون بالحق مستوي بالباهي. وهذوما كالعاده انا كنت دونك باش ناخذ لومبورط بيس. دونك انا عندي لومبورط بيس هذايا باش نخدم بيه. في تونس هما لي زامبورط بيس الصغار داكوغ تاخذوهم ساهلين ماهلين. انا كم مانيش في تونس باش نخدمها باللومبورط بيس هذايا مربع ومن بعد باش نقصهم على 4 كيف العمليه سا ريفيان او ميم. دونك باش نحاول نقص في لي شوت لو ماكسيموم داكوغ. دونك باش نخدمها بالكاري هكايا. بسم الله. كل كعبة باش نقصها على 4. فوالا هكا عندكم لي 3 بارتي. بيان سور اللي يحب يعلي اكثر هكايا تبدا صواغي مزيانه. اللي يحب يعلي اكثر يعلي بيان سور. قصه باهيه. في لومبورط بيس في تونس اسهل برشا. دونك وهكايا سي جوابل كيف نكملوا نفس العمليه ونعبيو الطبق نتاعنا. طبيق محضر. دونك حطيتهم كلهم هوني فوالا. تاو باش ندخلوهم للفريجيدير يقعدوا يرتاحوا ساعه ونص قبل ما نطيبوهم. اوتر استوس دونك دو كويسون ما تدخلوهاش تيب ديريكتومون. نحطوها في الفريجيدير ساعه ونص. ساعه ونص سي تري بيان. علاش؟ باش الغربه نتاعنا ما تشققش. ما دخلوها للفور ما تنساوش تغطيوها بالبابي كويسون. راهي العريبه البرجوازيه لازمها تتغطى قبل ما تطيب. استيوس مهمه اخرى زاده كيف كان فوركم سخون برشا حطوها في الفور وحطوا فوقها ان اوتر بلاتو بور لا بروتيجي من الشالور معناها نتاع الفور نتاعكم. وبيان سور تقصوا الفونتيلاتور. اول ما تحسوا دي بتيت فيسور صغار بتيت فيسور جوست ما تبدل الكولور نتاعها تخرجوها. ما تخليوش حتى لين تشقق برشا. وقتها تجي الغريبه نتاعكم مشقه ياسر ومش مزيانه. حب نخرجوها خليوها ترتاح كومبليتمون. ومن بعد كي تكمل تبرد وقتها تنجموا تخلوها من الطبق وتحطوها وتزينوها. نرجع لكم بعد الكويسون à 170 degrés. كان فوركم بيان سور سخون برشا 160 degrés. طيبتنا حضرت ما نحكي لكمش على الريحه ما شاء الله. انا هوني حطيت شويه جلوكوز وشويه ماء عملت له دوره في الميكرووند خليتها بردت كومبليتمون. ومن غدوه زينتها بيان سور بالبانسو تدهنوا الفوقاني. دونك شويه حطيتها فوقها فستق مهروش شوش ورد كعيبات فستق كاملين حاسيلو كيما تحبوا كيما تشتهيو. بيان سور الفسيدقات نتاعي زينتهم زدهم بالجلوكوز والماء باش يقعدوا ديما يلمعوا. حطيت زاده كيف دي بايات خاطر عيد وجو باهي وفرحه ان شاء الله ديما فرحانين وزاهين. دونك تودوها تشخشخوها تزينوها كيما تحبوا. بيان سور كان عجبتكم الغوسيت نستنى برشا تشجيع باللايك بالكومنتير الهوني وعلى الانستغرام زاده شيوات دو سنه. بارطاجي الغوسيت باش تعمل فايده على اصحاب والاحباب. وان شاء الله كل عام وانتم حيين بالف خير يا ربي. ما تنساوش مع الشيوات تتفنن وتبنن ومع لي غورمي عيش ديما احلى الاوقات.